ماك دو ويكاند. مرحبا بكم. كان مازلتوا كيخلطوا علينا هذا لو ماك دو ويكاند، مازلنا معكم حتى شي نص نهار. توا نعطيو كلمه لصالح اللي اختار انه يحكي لنا على سوجي نجم يصلح لنا شو هما الحاجات اللي نجموا نلبسوهم واللي يميتوا ساقينا اون فالور. فوالا فاشن كود. كي تقول ساقينا ولا لي جامب؟ لي بيي ان فيت لي جامب دونك ساقين لابسه يعني مش نحكيو لابسه. اي باهي دونك اون فيت ماك تعرف فما نحن البدن فيه دي بروبورسيون. فوالا كيما اللبسه كيف فما حاجات، فما عباد تلقى نجو برشا على الطول، العبد الطويل عنده مشاكل والعبد القصير عنده مشاكل. ذولي كان العبد اللي طوله عادي ما عندوش مشاكل، اما هو ديما يرقى مشاكل، يحب بعد ساعات يرقى مشاكل لروحه. دونك دوكو يلقى مشاكل لروحه. اي خاطر اوني جامي ساتيسفاي حبيت نقول، فهمت؟ دونك ديما نحبوا اللي ما خير، ديما نحبوا اللي ما خير، لكن بعد ساعات كي نحبوا اللي ما خير نتيحوا في المشاكل. Donc il faut savoir شنو هو اللي واتينا وشنو اللي ينجم يحط البدن نتاعنا اون فالور. سي سا. دونك عندنا باغ اكزومبل لي بونتاكور من الحاجات اللي يقصروا العبد. دونك اللي تحب ظهر ساقيها طويل باغ اكزومبل، ولا حتى الرجل ولا المراه، خاطر البونتاكور سي اون بيس تلبس الرجل ولا المراه. دونك اللي يحب يتريش فيزويلمون il évite le pantacourt. Donc هذه حاجه. Donc انا باش نعطي des noms d'articles où on peut les développer. Voilà. Donc par exemple كي نلبسوا تيشيرت ample وعندنا un pantalon في taille يعني c'est pas ni taille basse ولا très haute, taille moyen عاديه normal. On essaye ديما باش ندخلوا السروال ندخلوا المريول في التاي. Voilà, comme ça, on joue, c'est un trempe-l'œil en fait. Donc on met tout le marioul في التاي ندخلوه في السروال. Voilà, marquage les termes ils sont plus français que تونسي. Donc هذاك déjà ça nous marque la taille ويظهر لنا ساق طويله. حاجه اخرى دونك فما حاجه ديما نقولوها نحن اللي هما سي دون لا فامي دي امبريمي اللي هما لي ريور فيرتيكال ولا اوريزونتال، اللي بالفوق ولا بالعرض. فوالا اللي بالعرض ولا بالطول ولا بالعرض. فوالا دونك انا نقول اللي il faut choisir des rayures verticales et non horizontales، يعني باش نجموا نربحوا فيزويلمون une silhouette allongée. يعني كنت تحب تطول ساقيك البس سروال مش الخطوط نتاعو بالطول هكاك تزيد العرض اللي كيما هذايا الحكايه هذه موجوده حتى في الفوق في المراول اللي بصحتهم شويه اللي بصحتهم. دونك هذايا يعني سي دو زون نجموا عصفورين بحجر. فوالا بعديك فما حاجه زاده معروفه اللي هي لي بونتالون تاي اوت، يعني ما عرفش يسمن ولا يضعف ولا لا مش يسمن ولا يضعف، نحكيو على يطول. فوالا دونك لي بونتالون تاي اوت يطولوا مهما يكون الفورمه نتاعك ولا الفوليوم راهو يطول. دونك تاي اوت مش تاي باس. اي تاي اوت. فوالا دونك فما حاجه زاده مهمه. شفت نحن بعض ساعات نقولوا نلبسوا بالاكحل ولا بالابيض ولا نلعبوا على لي كولور pour camoufler certains défauts ولا volume. or que تنجم تلبس لون واحد لكن il faut nuancer. par exemple تلبس كل غروس لكن لا مش بونتي روز كل غروس. فوالا اي بون نلبسوا احمر. دونك الروج ما تبداش اي سيدي نلبسوا ابيض بلانش ولا ملاكه. En fait, il faut nuancer. Dima, il faut nuancer les deux parties, le fourq ou l'autre. يعني متناسقين يكونوا مش على une nuance de moins ولا de plus. كي نلبسوا كنا ابيض ما نلبسوش فما يا ابيض كلك يا احمر كلك يا غوز كلك، يعني لي طون طيح شوي في الطون. نطيحوا في الطون. يا بلون كاسي يا ايفوار يا فهمت نوار. on peut aller même sur une palette de gris. هذا كان تحب ظهر ساقيك طويل بيان سور. هذا الكل نحكيو pour les jambes pour mettre en valeur les jambes. Voilà. Les jeans moulants. Par exemple, les jeans moulants, parmi les pièces qui allongent la silhouette ou يطولوا ساقين. Bien sûr, si le volume, يعني si le forme تاع ساقيك مزيان.
يعني على خاطر فما دي فورم سبحان الله سي هيريديتير كي se permettent pas de باش يحطوا حاجه مولونت في ساقيهم دونك يعني المحزوق كان ساقيك حلوين كان ساقيك حلوين راهو سي ان بلوس باش يطول بي لي تالون اللي انا جو تروف لي تالون هما حاجه طول بدن الكل وتعطي الور بون ديكونسيي برشا يعني نقول ماذا بيا ما نحبش يحكي فيها خاطر لي تالون ديما راهو يرجع بالمضر على الظهر وانتي والتالون وانتي وقداش من باش تلبسوا لي مومون اللي تنجم تلبس فيهم دي تالون و تو بو اسومي سا مي لي خاطر راهم يطولوا لكن ما تغمقش فيهم برشا خاطر ينجموا يرجعوا لك بالمضر فما لي تالون صغار صالح تو ديبون فما دي تالون لا فما تالون هو يحكي على تالون كالكبار اللي فريمون باش يطويل بالكدا فما حاجه اخرى في لي تالون اللي هما البلاتفورم هنا جينيهم دايوغ لي بلاتفورم يطولوا ساق مش كيما لي اسكاربان اللي يبداو ديريكتومون اما الفورمه تبدا درا كيفاش نتاع الساق يعني تبداش ايلونسي حلوه كيما بالتالون تالون البلاتفورم مي فيزوالمون يطول يطول voilà donc et surtout il faut faire attention à la longueur du pantalon فما برشا par exemple اللي يلبسوا تلقى pantalon classique pour un tailleur فما الكعبه حاجه فوق الكعبه حاجه او تحت الكعبه حاجه دونك هو يلزم ما فماش فما لي بورلي ولا فما التكميش نتاع السروال يعني لازم تكون العطفه قد فوالا يعني ما فماش لي كاسور قد مع صبات يعني مع التالون تاع الصبات لا مش تالون تاع الصبات يعني قد مع الحرف نتاع يعني تحت الكعبه مع القدم عرفت لي كاسور اللي يبداو التكميش هذاك يولي ياكل من اللونغور نتاع دونك صبات السروال لازم يبدا هابط قد مستوي فوالا حتى كان في عطفه في تكسيره بوتيتر مي مش برشا تكسيرات فوالا هذوما سي بارمي لي شوز اللي فيزوالمون يغلطوا فيزوالمون لا يعطيو اون اوتر يعني يعطيو يعني يغلطوا دون لو بون سونس فوالا لو بون سونس دون لو بون سونس تنجم تطويل بلي كونساي هذوما فوالا بيان سور خاطر تنجمش من بعديك انت ا مومون تنجمش تعاود طول ساقيك ولا بون نعرفش ils disent que ça existe cette opération mais elle prend beaucoup de temps فما موجوده توجع ياسر فوالا مي بون نحن نجموا باقل فلوس اقل اضرار وافيك بالحوايج اللي عندنا ولا مش لازم تخم في الحكايه هذوما ولبس حاجه مرتاحه بلغه مثلا بار اكزومبل وانتي مرتاح هكا ولا وساقيك راهي بلغه نلبسوها الناس الكل طويل قصير ساقيه طويل قصار بلغه سي حاجه انديسبونسابل في الجاردروب نتاعك جوستومون تصاور شكون هوني ما عندوش بلغه دونك جوستومون بعد شويه نحكيو على البلغه وتاريخ البلغه وانواع البلغه فاصل ونرجعوا لكم في الماك دو ويكاند